كنت قاعد واحد وحكى لي هذا بيسوى 10000 دولار. هذا بيسوى 10000 دولار؟ اه. ليش يعني شو مميز فيه؟ بعرفش. ليش بتفحص؟ ليش جاي عندي؟ بدي ابيعك. بدك اشتريه؟ اه. افحصه. انت بتدفع 10. لا انا بدفعش 10، انا بدفع بالضبط شو لازم. يلا تفضل، هاي ذهب قديمة. لا مش قديمة. شو مش قديمة؟ لقيت البحر. ماشي لقيتها بالبحر بس مش قديم، يعني مش معناها كل شيء بنلقى بالبحر قديم. شو الجهاز تشتغل فيه؟ اكسبيديوس 2. لحد هسه بسوى وزنه ذهب. هسه نفحص الحجر. فحص مخبري طبعا بكلف، الفحص بتدفع عليه من 1500 ل 2000 شيكل. 1500 في 2000 شيكل. هذا الحجر توباز ازرق بده فحص. الخاتم نفسه ذهب طبعا، مش اشي اثري، مبين انه هو صناعة جديدة، صار له فترة طويلة في البحر. بس مش اشي اللي هو اثري ولا قديم، يعني عمره 40 30 40 50 سنة، مش اكثر من هيك. الذهب هو سعر ذهب، بضل الحجر شو سعره على حسب القراط. انا طبعا لا بشتري حجار ولا ببيع هذول، نشوف حدا اللي يقدر ياخذهم منك. اما انا الذهبات انا بشتريها. اسمع اسمع اسمع، خذ خاتم، نجيب الساخن الجهاز. شو سعره ساخن؟ 2500 شيكل. 1500؟ خلص.